طعام الاثرياء، اكل عمرك ما هتاكله الا اذا كنت مليونير. اول اكله معانا دجاج ايام سيماني، ودي سلاله نادره من الفراخ موجوده في اندونيسيا، لونها اسود بالكامل، حتى لحمها لونه اسود. سعر الدجاجه بيوصل ل 2500 دولار، وبيقال ان طعمها احلى وفايدتها اعلى من اي نوع من انواع الفراخ. تاني حاجه بطيخ سندوكي، بيتزرع بس في جزيره هوكيدو اليابانيه. سعر البطيخه بيوصل ل 250 دولار، ولو البطيخه حلوه قوي بيتعمل عليها مزاد، وساعتها ممكن يوصل من 1000 ل 4500 دولار. فطر ماتسوتاكي، ده فطر نادر وبينمو في الغابات الكثيفة، سعر الكيلو بيوصل ل 1000 دولار. قهوة كوبي لواك، القهوة مصنوعة من فضلات حيوان زباد الخيل الآسيوي، وسعر الكيلو بيوصل ل 700 دولار. استرو تارجا بيانكو، وده نوع من الكافيار مغطى بالذهب، بيبلغ سعر الكيلو 125 ألف دولار. آخر أكلة هي جبنة الحمار، ودي تعتبر أغلى جبنة موجودة في العالم، وبتتصنع من لبن الحمير، وبيتصنع في مزرعة واحدة بس في صربيا. سعر الكيلو بيوصل ل 1000 دولار. ما تنساش تقول لنا في كومنت ايه الأكلة اللي لما إن شاء الله تبقى مليونير